الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض البصير الخافض. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الرافع المعيز المدهر السميع المسيح الحكم العدل اللطيف الحبيب الحليم اللذيذ الغفور الشكور اللليم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الخبير الحفيظ المكيد الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف ملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الماني الضار النافي النور الحادي البديع الباقي الوارث الرشيد
الصبور